بكم. فيديو اللي باش تشوفوها اليوم باش نحكيو على les montages اللي مخدومين من عند كريم دخلاوي، مخدومين avec معناتها qualité irréprochable. C'est des montages اللي تنجموا تستعملوهم en tant que pêcheur de loisir. فما بالنسبة لهنا نحكي للعباد المغرومين اللي تحب تمشي تعمل جو. Donc فما ال 2 fois 80، فما ال 1 متر 20 fois 2. هذايا بالنسبة للي ماشيين معناتها pour la pêche de loisir. وفما les montages spécial compétition 3 fois 60 ou 3 fois 1 mètre. Donc, les montages مخدومين على une table de montage كما تشوفوا professionnel. ال matériel المستعمل أهم حاجة ال colle، colle يوكي، sachant اللي هي ال colle الوحيدة تو في العالم اللي تلصق الكربون، هذا على حد علمي اللي في. Donc également les activateurs Turkana، المداور، que ce soit المداور les émerillons والا les micro émerillons Akita, produit de très haute qualité. بالنسبة للخيوط، خيط يوكي غنية عن التعريف. Prix، rapport qualité prix. إذا كان تحبوا تاخذوا الخيط هكا également راهو rapport qualité prix طيارة على الآخر. Donc les montages نتاعنا مخدومين باليوكي. بالنسبة ل les montages اللي يحبوا ياخذوا des montages ب les hameçons نتاعهم، راهو sur commande. والكربون اللي مستعمل راهو خيط هذا، مانيش باش نقول اسمه، مانيش باش نقول على سومو، راهو c'est la générosité نتاع كريم، c'est ça. Voilà. Donc les montages ننصحكم باش تجربوهم، راهو les prix، الاسوام نتاعهم abordables على الاخر، surtout كان تقارنوهم ب les montages اللي يتباعوا في بلايص اخرين. ومونتاج معناتها ينجم يشدكم برشا طراح مصير، مش لازم كل طرح تشري bas de ligne ب 2000 ولا ب 2500 تستعملوا طرح وتطيشوا. Les bas de ligne هذوما راهو يشدوا برشا طراح وتربحوا برشا فلوس. Donc كانت هذه نصيحتنا اليوم، que ce soit بالنسبة les pêcheurs de plaisir de loisir والا les pêcheurs اللي يعملوا في ال compétition. مرحبا بكم في كل وقت، وان شاء الله نشوفكم الفيديو الجاي. السلام عليكم.